يا رب إنك تعلم أني أحب أولادي أكثر من نفسي، يا رب افتح لهم أبواب السعادة والأمل، من عليهم ببشائر خيرك وأمددهم بوافر جودك، واجعل لهم مع نسمات صباح كل يوم رزقا وتوفيقا وعافية، ارزقهم حب الإيمان والتمسك بالقرآن، وارزقهم بركة في العمر والعلم والوقت، ونور لهم كل مرحلة من مراحل حياتهم، وفقهم للخير في كل اختيار وإلى رضاك في كل قرار، اصرف عنهم شر كل عين وحسد، تولهم يا رب واحفظهم ويسر أمرهم، وافتح لهم كنوزك وسخر لهم عبادك، وكن لهم وكيلا ولدعواتي لهم بالخير مجيبا، واجعل بيتنا بيت خير وبركة وهداية وتقوى وسعادة وفرح وستر وأمان وفلاح ونجاح.